قسد ومستقبل قسد، ربما يكون هذا هو السؤال الأهم في المرحلة القادمة بالتزامن مع السؤال الإسرائيلي ومستقبل العلاقة بين دمشق وتل أبيب في سوريا. في هاتين الجزئيتين تحدث الرئيس أحمد الشرع مع الواشنطن بوست، تحدث مطولا عن شكل العلاقة أو عما يجب أن يحصل بين سوريا وإسرائيل، وكذلك عن قسد. في شق قسد قال إنه يجب أن تندمج قسد ويجب أن تكون واشنطن مشرفة على ذلك الدمج. الآن في مسألة العلاقة بين قسد ودمشق جراء زيارة الرئيس إلى أمريكا، المونيتور تقول إن وغير المونيتور كذلك أن قسد تشعر بالخيبة. لماذا؟ لأنها لم تدعى للزيارة إلى واشنطن. سوريا انضمت للتحالف الدولي. ما هو مستقبل العلاقة مع قسد؟ ما هو مستقبل سجون داعش؟ منطقة الجزيرة السورية برمتها هذا ملف ضاغط على العصب السوري. اليوم على الطاولة سنحكي عنه. حياكم الله. للحديث عن جزئية قسد وكذلك عن الجزئية الإسرائيلية معنا من أوستند في بلجيكا الكاتب والصحفي الأستاذ هوشنك أوسي. أستاذ هوشنك مرحبا. أهلا وسهلا. يا مرحبا. من فوبرتال في ألمانيا مدير المركز التعليمي لحقوق الإنسان دكتور علاء الدين الأرشي. دكتور علاء مرحبا. يا أهلا وسهلا بك أخي. يا مرحبا. ومن حلب دكتور عبد الرحمن الحاج. مرحبا دكتور. يا أهلا وسهلا بك. يا مرحبا. أستاذ هوشنك أبدأ من عندك. الآن بعد زيارة الرئيس أحمد الشرع إلى واشنطن، قسد على لسان مظلوم عبدي أنه يعني ماضية في اتفاق تطبيق الاتفاق العاشر من آذار، لكن تأتي بعض الأخبار لا أنه ما زالت الأمور مراوحة في المكان أو شراء للوقت. طيب أنت كيف ترى مستقبل قسد بعد زيارة الرئيس الشرع إلى واشنطن؟ مساء الخير لدمشق لك ولضيوف الأفاضل. مستقبل قسد محدد بالاتفاقية، اتفاقية 10 آذار. لا جديد في هذه الاتفاقية. هذا أولا. مستقبل قسد هو جزء من مستقبل سوريا. سوريا الجديدة التي تبتنى حاليا، وهذا ما صرح به الرئيس السوري الانتقالي المؤقت في واشنطن، أنه في طور البناء، وبالتالي قسد جزء أصيل في بناء هذه الدولة. هذا من جهة. من جهة أخرى النظام السوري، الدولة السورية تسعى حاليا لكي تتبوأ موقعها مع قسد ضد الإرهاب في التحالف الدولي ضد الإرهاب كجزء أصيل وفاعل. من هي التي تسعى لتتبوأ الموقع مع قسد؟ من هي؟ عفوا أستاذ هشام. الدولة السورية. النظام السوري قدم طلبا بهذا الخصوص. قدم طلب لمن؟ قدم طلب للأمريكيين. بماذا؟ الدولة السورية قدمت بدعم تركي، بدعم سعودي، لكي تصبح سوريا، لكي يصبح النظام السوري جزءا أصيلا من التحالف الدولي ضد الإرهاب. وهذا واضح، إذا لم تكن مطلعا بإمكانك التحري حول هذا الأمر. وبالتالي مساعي السورية في هذا الخصوص فيما يتعلق بمكافحة الإرهاب، بمكافحة تنظيم داعش الإرهابي، أو الانفتاح الأمريكي على النظام السوري، ينبغي أن لا يفسر على أنه نكاية في قسد أو لي ذراع أو مكاسرة سياسية أو إعلامية في هذا الإطار. لا، العلاقة بين قسد والدولة محكوم بالاتفاقية المبرمة في 10 آذار. والطرف القسدي أبدى ترحيبه بزيارة الرئيس السوري لواشنطن، زيارته الأخيرة، وجدد أيضا مصدوم عبدي رغبة قسد وسعي قسد نحو تطبيق العاشر من آذار. أنا أفهم العلاقة بين قسد وسوريا على هذا النحو. هو الرئيس أحمد الشرع قال للواشنطن بوست أنه يعني بالحل الأمثل أن تندمج قسد ضمن الدولة السورية بإشراف أمريكي.
طبعا لأنه الاتفاقية كانت أيضا بإشراف أمريكي وبدعم تركي، وهذه الاتفاقية رغم أنني غير راضي عنها لكن تنظم العلاقة ما بين الطرفين، ما بين قوات سوريا الديمقراطية والجمهورية العربية السورية بموجب ما هو موجود منصوص عليه في هذا الاتفاق. السقف الزمني ينبغي أن هو السقف الزمني نهاية هذه السنة، السقف الزمني نهاية هذا السنة، لكن هذه الاتفاقية الطرفان يتبادلان يعني التراشق في موضوع التأخير أو التعطيل كلا الجانبين. يعني كل طرف يحمل الطرف الآخر المسؤولية، لكن إن سألتني يعني واقع الحال وطبقا لبنود الاتفاقية من الذي يتحمل المسؤولية الأبرز في تعطيل هذا الاتفاق، سأجيبك يعني في حال طرحت علي هكذا سؤال. لا واضح الجواب، عارف الجواب. طيب دكتور علاء الدين آل رشي، ما زلنا إذن في أنه والله سنطبق اتفاق 10 من آذار وكذا، لكن البعض يقول يعني ما زلنا على سبيل المراوغة والشراء الوقت، هكذا البعض يقول عن موقف قسد يعني. لكن هل حصل تغير الآن في الموقف؟ يعني رفعت يد واشنطن عن قسد وأنه خلاص يا جماعة يعني اصطدموا بالحائط الجماعة في قسد وما لكم إلا الذوبان. هل وصلت قسد إلى هذه القناعة؟ وهل الأمور أصلا ذاهبة إلى هذا المنحى أم لا؟ ما زال الطريق طويلا ونطبق وهذا التزم وهذا لم يلتزم وهكذا دواليك. أعتقد أستاذ معاذ أن الخروج حقيقة من موضوع الاصطفافات يعطينا فهما للحالة. الرئيس أحمد الشرع كان ذكيا جدا وهو يمد جسور التواصل مع الكرد إلى هذه اللحظة. استقبل لقاءه مع الرئيس ترامب وحواراته الإعلامية بكلمة واحدة: نحن مع الاندماج لا مع الإلغاء. الدولة تبنى على عقلية جمع أبنائها. قيام قسد كان ضمن شروط حقيقية، هي كانت فراغ في الدولة وفراغ في الناحية الأمنية أدى لنشوء قسد. اليوم الدولة تعود إلى وجودها وتعود إلى حراكها الطبيعي وإلى مد رواقها على كافة الأراضي السورية. المبررات باتت ينبغي أن تحل، فالبنادق التي كانت توجه من أجل رصد الأمان، من أجل المحافظة على ما تبقى من هذه المنطقة، اليوم الدولة السورية بالتنسيق وبرعاية أمريكية وباتفاق آذار مع الجنرال المظلوم عبدي، أعتقد أنهم يسيرون في الخط الصحيح. ما يقلقني أنا ككردي سوري، يقلقني جدا وحالة التراشق الإعلامي وحالة يعني بصراحة البعض بتسمع له من هذا الطرف أو من هذا الطرف قاعد مأنزع بس بده يقاتلك. الرئيس الشرع إلى هذه اللحظة يقول نحن لا نريد أن نبني بلدا على أشلاء. ذهب الرجل من ميادين القتال إلى أروقة التفاوض في أمريكا ليقول أنا صدري رحب للجميع وأريد أن أحل القضية سواء في ترتيب بيتي داخليا أو سواء في علاقتي مع الجوار، والأقصد الجوار إسرائيل. كان يدرك وما زال أن بناء جبهة داخلية من الداخل هي المراهنة التي يسير عليها. وأنا كثيرا ما أقول لأبناء قوميتي وعشيرتي لن تصلوا إلى حل إلا في زمن هذا الرجل. فإذا استطعتم أن تحلوا الأمور، لأن ما قدمه إلى الآن على وكالة سانا اللغة الكردية عادت دون أي مفاوضات. هناك أشياء لا يمكن أن يبديها الفترة الانتقالية التي البعض يتطلب أو يشترط على الرئيس أحمد الشرع ويصر عليه بعض الأشياء التي لا يعرفها لا في القوانين ولا في الأنظمة السياسية القائمة. هذه حكومة مؤقتة لا تستطيع أن تغير لا اسم جمهورية ولا أن تشترط أشياء أخرى في طور النماء والارتقاء. إذن المبررات التي كانت لقسد باتت اليوم غير موجودة. قسد اليوم تطالب بحقوقها وفق اتفاقية آذار، وهذه الاتفاقية رحب فيها الأتراك ورحب فيها الأمريكان وهم الذين رعوها. طيب. والرئيس الشرع
ما زال يدفع باتجاهها. التلاوم أو الاصطفافات الصفرية هنا أو هناك لا تفيدنا في شيء. أنا أعتقد أن الكبار إذا اتفقوا انتهت المعارك التي تكون هنا أو هناك. حسنا، تقول دكتور علاء الدين لأبناء قوميتك للكرد أنه أن يستغلوا وجود الرئيس أحمد الشرع. ما فهمت هذه الفكرة، لماذا؟ نعم، لأن حقيقة لم يقل في يوم من الأيام عن قوات سوريا الديمقراطية بشار أسد إلا أنهم مرتزقة وقتلة، وكان ينعتهم بأشد الصفات. اليوم الشرع يتحدث عنهم كشريك، ينادي باندماجهم. طيب. لم يكن يعترف بهم إلا في كل حوارات بشار الأسد وتجريده وكل أموره. قابل الرئيس الشرع بوعود طيبة. حسنا. أنا أتواصل مع أهلي وأبناء عشيرتي في عفرين وفي كثير من المناطق التي تعرضت لانتهاكات هنا وهناك. الأمور تتحسن رويدا وتصل إن شاء الله إلى بر الأمان. المشكلة سنأتي لقصة المشكلة. سنأتي للمشكلة. نعم. سنأتي للمشكلة. نعم. هذه المشكلة. أستاذنك دكتور عبد الرحمن الحاج، لكن أستاذ هوشنك، ما رأيك بهذا النداء الذي وجهه دكتور علاء الدين الرشي؟ نداء إيجابي وأرحب به وما في أي مشكلة في هذا الخصوص، لكن أنا لست معه في المقارنة مع نظام الأسد. يعني طالما هو متفائل لهذه الدرجة بنظام الشرع أو أبو محمد الجولاني، لماذا يقارنه بالأسوأ؟ يعني العملية ليست هكذا، لا تقاس هكذا. ينبغي أن نقيس النظام السوري الحالي الانتقالي المؤقت بما هو أفضل، بما هو أجود، بما هو أنجح، وليس نعود إلى حقبة الوراء. يعني أنا لم أقارن بين نظام ونظام. أنا قارنت بالعقلية التي تدير المرحلة. حقبة نظام الأسد صارت من الماضي. حقبة نظام الأسد صارت إلى الماضي. إذا كنت تريد أن تقارن، أنا أتحدث لأبناء قوميتي، لا أتحدث عن الأسد. أنا أتحدث عن العقلية السياسية التي ينبغي أن تحكم أبناء قوميتنا الكردية المرونة، وأن يستأنسوا بتجربتهم السابقة. أنا أقول ظفر هذه الدولة بكل ما فيها يعني أنت تتحدث باللغة العربية وفكرتك كانت واضحة. عن مقارنات أستاذ هوشنك. لا تقاطع. أتمنى أن تضبط الحوار أستاذ معاذ. رجاء أستاذ هوشنك. أنا أردت أن أبين يعني أضبط الحوار وأمنع المقاطعة. يعني هو ما قاطعك يا أستاذ هوشنك، هو نقاش مشترك. لا طيب هو قاطعني. أنت بدك تصطف يعني جنبه قاطعني. أنت سألتني. دكتور علاء لو سمحت. هيك ما رح نسمع لبعض. تمام دكتور علاء بحقن الدم. دكتور علاء يا حبيبي، دكتور علاء الدين الرشي. دكتور علاء تسمعني؟ فقط أحببت أن أوضح نقطة. أنا لا أريد أن أقاطعك ولا شيء. جيد. تمام. استاذ هوشنك اوسي، اكمل ولا لا؟ اكمل ولا لا؟ بس انت بدك تهدئ اعصابك قليلا استاذ هوشنك اوسي. لا يعني أنا بدي اهدي اعصابي. اعصابك مشدوده. بدي اهدي اعصابي. اعصابك مشدوده. انت ينبغي لا مش مشدوده. ادارتك للحوار ينبغي ان تكون متوازنه. هو ما متوازنه. امنع هو اصلا الدور يا استاذ هوشنك. طيب هذه عملي وانا اعلم والله كيف اقوم بعملي. هو الدور اصلا يا اخي انت حولت الي السؤال. يا اخي انت حولت الي سؤال وقلت رأيك. امنع المقاطعة. طيب يا أستاذ هوشنك، هو ما قاطعك، هو ناقشك. طيب الآن دكتور عبد الرحمن لا يجوز المناقشة، ينبغي أن تكون عبرك. يعني لا يجوز. خليني أكمل فكرتي يا أستاذ هوشنك. خليني أكمل فكرتي. حكيت فكرتك ووضحت والله، والرجل عقب على فكرتك. لا ما حكيت. طيب. لا ما حكيت، ما كملتها. خليني أكملها كمان. طيب سنأتي لك بعد الدكتور عبد الرحمن. لا أكملها. لا سأكملها طالما أنت يا أستاذ هوشنك. أي مفاوضات. هناك أشياء لا يمكن أن يبديها الفترة الانتقالية التي البعض يتطلب أو يشترط على الرئيس أحمد الشرع ويصر عليه بعض الأشياء التي لا يعرفها لا في القوانين ولا في الأنظمة السياسية القائمة. هذه حكومة مؤقتة لا تستطيع أن تغير لا اسم جمهورية ولا أن تشترط أشياء أخرى في طور النماء والارتقاء. إذن المبررات التي كانت لقسد باتت اليوم غير موجودة. قسد اليوم تطالب بحقوقها وفق اتفاقية آذار، وهذه الاتفاقية رحب فيها الأتراك ورحب فيها الأمريكان وهم الذين رعوها. طيب. والرئيس الشرع
ما زال يدفع باتجاهها. التلاوم أو الاصطفافات الصفرية هنا أو هناك لا تفيدنا في شيء. أنا أعتقد أن الكبار إذا اتفقوا انتهت المعارك التي تكون هنا أو هناك. حسنا، تقول دكتور علاء الدين لأبناء قوميتك للكرد أنه أن يستغلوا وجود الرئيس أحمد الشرع. ما فهمت هذه الفكرة، لماذا؟ نعم، لأن خليني أكمل فكرتي يا أستاذ خليني أكمل حكيت فكرتك ووضحت والله، والرجل عقب على فكرتك. لا ما حكيتها. طيب. لا ما حكيتها، ما كملتها، خليني أكملها كمان. طيب سنأتي لك بعد الدكتور عبد الرحمن. لا أكملها. لا سأكملها طالما أنت يا أستاذ هوشنك. يا أستاذ هوشنك، الحقيقة أنا مدير هذه ما بيصير هيك. أنا مدير هذه الجلسة. إذا أنت مدير ينبغي أن تكون عادلا. يا أخي والله عادلين، وهذا كان شرطي للمشاركة في البرنامج. طيب أن تكون متوازنا وعادلا. يا أخي والله ما سوينا شيء، هلا تخترع لنا مظلومية على الهواء أستاذ هوشنكوسي. لا ما اخترق لك مظلومية. أنت مدان في إدارة هذه الحلقة. طيب خلاص تمام. مش مظلومية يعني. طيب مش مظلومية يلا يعني. على رسلك دكتور عبد الرحمن الحاج، مرحبا. يا أستاذ هوشنك، الآن الحوار سيأتي لك يا أخي. أنت قلت أول شيء، أنت عقبت على كلام دكتور علاء الدين الأرشي ومن ثم يعود لك الحوار. لم تدعني أنت وإياه أن يا أخي وضحت الفكرة. أرجوك سأتجاوزها. مش مشكلة. كثر خيرك والله هدي أعصابك. طبعا كتر خيري. طبعا كتر خيري. والله استرخي. اشرب القهوة واسترخي. دكتور عبد الرحمن الحاج، مرحبا بك. طبعا هلا في مسألة قسد. اهلا دكتور معاذ. يا مرحب. يعني الرئيس السوري يقول انه يعني قسد يجب ان تندمج وباشراف الامريكان. طيب قسد هل ادركت انه ما من نصير لا عاصم اليوم لكم من امر الدولة السورية؟ هكذا البعض يقول ان قسد هل وصلت الى هذه القناعة؟ هل هي تقتنع بهذا الامر ام لا؟ والله ما زالت اوراقها قوية. يعني بين أن تكون لديها أوراق قوية وبين أنها اقتنعت وبين أنها لا تريد أن تعترف بالواقع، حقيقة ثلاثة أشياء. هي في الواقع تدرك تماما أن الظرف الإقليمي، الظرف السوري، التحولات الكبيرة في سوريا، الدولة الجديدة، الآن وجود دولة مركزية، كل هذا يجعل وجود قسد ليس له معنى وهو فائض. والملفات التي أن تمسك بها قسد لا يعود هنالك إمكانية الاستمرار مع التحالف أو عفوا شراكة دولية مع ميليشيا دون الدولة، مع توفر إمكانية تحالف مع دولة. فبالتالي الظروف أو القناعة بأنه بالفعل الظروف الراهنة تسير ضد قسد، أعتقد أنها مدركة ذلك. لكن في نفس الوقت أيضا المشروع الذي عملت عليه قسد، وهو مشروع يعني امتد يعني تقريبا 10 سنوات الآن أو 12 سنة، من عام 2014 حتى اليوم، مشروع تبلور أو تم إعلان إدارة ذاتية في ذلك الوقت. نحن إذا نتحدث عن ما يعتبرونه أنه إنجاز خلال فترة طويلة، لا يريدون بهذه المفاجأة السارة أو غير السارة ربما لقسد التي حصلت في 8 من ديسمبر 2024 أنه يكون لها آثار عليهم. لا يستطيعون هدم المشروع مرة واحدة. هنالك لا شك أن هنالك يعني ممانعة داخلية على الأقل من قبل قيادات قسد، المستويات الدنيا. نحن نلاحظ ذلك من خلال خطابات الإنكار بأنه أن هنالك عودة للدولة السورية، أن هنالك اندماج حقيقي بالدولة السورية، مطالبات متكررة. حتى في بعض الأحيان سمعنا حديث يعني يتهم الدولة أو يتهم أو يعيد إنتاج خطاب يتعلق بالإرهاب فيما يتصل بهيئة التحرير إلى آخره. فهذه العملية المتكررة تشير خلال الفترة يعني من تاريخ توقيع الاتفاق إلى اليوم لم تحصل تطورات حقيقية. في المقابل ظلت ممارسات على الأرض كما هي، الإغراق في تفاصيل مملة لم تنتج شيئا، كما صرح في نهاية المطاف الشيباني قبل تقريبا يعني حوالي أسبوعين أو أسبوع من الآن. في نفس الوقت يتم عمليات حفر أنفاق معقدة في المناطق التي تسيطر عليها في أقصى شمال سوريا. هنالك تفكيك للبنية التحتية كما ذكر تقرير مفصل للمدن قبل أيام، تفكيك للبنية التحتية، السكك الحديدية والمؤسسات الحكومية في مناطق دير الزور، وأيضا في مناطق يعني الرقة إلى آخره. هذا يعني أن هنالك رفض فعلي يرافقه. طيب والحل يا دكتور؟ والحل للحالة إنكار الواقع، مع قناعة بأنه
الأمور هي كذلك. الحل هو الحقيقة العامل الخارجي، العامل الخارجي الذي أوجد قسد. قسد بدون الولايات المتحدة يعني لا تستطيع أن تصمد، هذا نحن نعلمه، ولكن لأن الولايات المتحدة هي الفاعل الرئيسي الآن، فاللجوء للولايات المتحدة أعتقد هذا يعني منطق سليم. طيب هل واشنطن كل السوريين رفعت الغطاء عن قسد برأيك أم لا ما زالت؟ من الواضح أولا أن هذا الاجتماع الأخير أيضا مرتبط في شق منه مرتبط في قسد، والتصريح الذي صرحه الرئيس اليوم للواشنطن بوست يشير إلى أن هنالك تقدم بهذا الملف. هذا التقدم أنه هو كالتالي: في الفترة السابقة ترك موضوع الاندماج للتفاوض بين الحكومة السورية وبين قسد، لكن من الواضح الآن أنه بدءا من هذه الزيارة هنالك اتفاق على إدماج قسري تشرف عليه الولايات المتحدة الأمريكية. هذا الإشراف هو تحول جديد، وتصريح عبدي هو جزء الحقيقة من هذا التحول الذي سوف يحصل. لذلك نحن ننتظر حتى نهاية العام لكي نرى نتائج هذا الإشراف الأمريكي المباشر على عملية إدماج، وعدم ترك ذلك لتفاصيل ولقيادات متطرفة في قسد تمنع هذا التحول. طيب. إذا يعني الحقيقة العامل الخارجي هو فاعل، وهو الآن يتم استثماره بشكل جيد من قبل القيادة السورية. أستاذ هوشنك، ما رأيك دمج قسري من واشنطن؟ دمج قسري من واشنطن ما بيصير شيء اسمه دمج قسري. مين قال هذا الكلام؟ هذا الكلام غير صحيح وغير دقيق وغير منصف وغير متوازن. بناء على ماذا؟ بناء على الميزانية المخصصة لقسد ل 2026. يعني مسألة التعويل على هذه الزيارات وكأنه الموضوع عداء حصري لقسد. يعني هذه المناطق التي طبعا هذا شيء غير أخلاقي أصلا وغير وطني، أنه الانفتاح على الأمريكيين سنستثمره. الموضوع موضوع قسد ونكاية في قسد وضغوطاته، وهذا التحويل لا معنى له غير انه مساله خطاب كراهيه واستدعاء العامل الخارجي الامريكي ضد قسد، وهذا ما لن يحصل في تقديري. واضح يعني من خلال الموقف الامريكي المبني على شراكه اصيله وعميقه. الان النظام السوري مرشح لان يكون مثل قسد، مرشح. من اين اتيت بهذه؟ من أين أتيت بها؟ أنا أتيت بها. أنت روح راجع الطلب المدعوم سعوديا. من أين أتيت بهذا؟ قل لي من أين الطلب. أنت تتحدث مع صحفي ومع باحث. أنا ما طيب يعني كل الاحترام بس تقول أنه طيب. النظام السوري مرشح أن يكون مثل قسد الآن؟ نعم، مرشح لأن يكون جزء من التحالف الدولي اللي قصد طيب. جزء أصيل فيه. طيب. في نقطة أخرى نقطة أخرى تعليقا على ضيفك الموجود في حلب دكتور عبد الرحمن الحاج. نعم، يعني هذا توقيع مظلوم عبدي وأحمد الشرع على اتفاق 10 من آذار. يعني أتمنى من ضيفك أن يحترم توقيع الرئيسي. في الاتفاق مذكور مظلوم عبدي قائد قوات سوريا الديمقراطية، مش مذكور ميليشيا. الميليشيا الموجودة في وزارة الدفاع هي ميليشيا الموجودة حاليا بجوار ضيفك في حلب. لماذا هذه الاتهامات يا أنت باحث وصحفي أنت وبدك تعلمنا أصول الصحافة؟ أن تكون حريصا وتمنع هكذا توصيفات. ما هذا يا ينبغي أن تمنع هكذا توصيفات. الكلام يعني أنت باحث وصحفي، أنت مذيع وتدير منصة، ينبغي أن ترفض هكذا خطاب. يعني تحتسي القهوة. قلنا لعل أعصابك هدأت. طيب. في حلب. طيب. احتراما لتوقيع رئيس جمهوريتك. يعني هيك ما بيصير. يا أستاذ كراهية ما بيصير. ما هذا الكلام اللي تقول وأنت باحث واستراتيجي وخبير وتشرب القهوة؟ هذه يعني أين نتائج شربك للقهوة؟ دكتور عبد الرحمن الحاج، من أين أتيت بها أنه أمريكا رفعت عن هذه السخرية التافهة؟ يعني إذا بدك أكمل. لا، مو أنت كلامك لا لحظة أنت تتهم مؤسسات الدولة بميليشيات وكذا. أنت هذا كلام منطقي برأيك؟ هذا كلام منطقي برأيك؟ هذا توقيع مين؟ هذا توقيع مين؟ لا خلاص تمام. هذا توقيع مين؟ طيب هذا توقيع طيب مين؟ أنت تتهم هذا توقيع مين؟
يا عزيزي يا هذا عزيزي توقيع مين؟ يا عزيزي لا تضيع رئيسك يقول يا أخي. قائد قوات سوريا طيب ديمقراطية، جيد أنت بتسميها ميليشيا. جيد. دكتور عبد الرحمن الحاج، من أين أتيت بهذه قصة أمريكا أنها رفعت يدها؟ قال لك الدولة السورية مرشحة أن تكون مثل قسد في التعامل مع الاتحاد الدولي. إلى التسجيل، إلى هذا الحد. إلى تسجيل البرنامج. يا أخي هاي الدكتور عبد الرحمن الحاج يرد عليك. تفضل يا دكتور عبد الرحمن. مش دقيق. تفضل يا دكتور عبد الرحمن. حاضر. يا دكتور معاذ، أولا يعني لا توجد في العلاقات الدولية علاقة بين ميليشيا والدولة. الدول عندما تتعامل مع ميليشيات تستخدمها وفق حاجتها ثم ترميها. عزيزي، ماذا أفعل بهذا الاتفاق؟ ماذا أفعل بهذا التوقيع؟ رجاء ماذا أفعل بهذه التوصيفات، بهذه التسميات؟ يا أخي أنتم تطالبون بتطبيق هذا الاتفاق، كلنا يعلم. وهذا الاتفاق لا يقول، لا يصف قسد بالميليشيا، والذي وقع عليه رئيس الجمهورية العربية السورية. احترموا هذا الاتفاق أولا، يعني احترموا توقيع رئيسكم. دكتور. طيب يعني فيها منطق، والله الكلام. كل فاعل ما دون الدولة، كل قوات أمر واقع ما دون الدولة، قوات مسلحة، هي قوات ميليشيا، بغض النظر عن إذا كان هذا يعجب ضيفك أو كان ضيفك يعني يدرك هذا الموضوع أو لا يدركه. يعني يعجب رئيسك الذي قال قوات سوريا الديمقراطية. طيب لن نخرج من هذه الثنائية. لحظة روح اقنع أحمد الشرع. أحمد الشرع، قل له نعم قوات سوريا الديمقراطية هي ميليشيا. هذه هي الحقيقة يعني، بغض النظر عن بعيدا عن هذا. فيني أقول وزارة الدفاع تبعيدك كلها مجاميع وفصائل وميليشيا. بعيدا عن هذه، لنخرج من هذه. أنا كمان دكتور علاء، لحظة دكتور عبد الرحمن الحاج. دكتور علاء الدين الرشيد. يا جماعة لو تتكرموا، نحن لسنا في ساحة حرب، نحن أسرة واحدة نحاول أن نصنع رأيا إنسانيا جمعيا من الاحترام. واضح. أنا أرفض تماما ما قاله أخي الدكتور عبد الرحمن أن هناك اندماج بالإكراه، وهذا الكلام لا يتوافق مع طرح السيد الرئيس أحمد الشرع الذي يتعامل معهم كشركاء وليس كملغين. فهذه اللغة التي تحدث فيها بالإكراه استفزت الأخ هوشنغ، وأنا أتحفظ جدا على تصريح الأخ هوشنغ بأنه قال ترتقي الدولة لقسد. هذا أيضا مبالغة كبيرة. علينا أن نكون وسطيين، لسنا في معركة ولسنا في حالة ضوضاء من أجل إثارة الأضواء. نحن نبحث كسوريين عن حالة ما تبقى من الجسد السوري كي يعيش. لا نريد أن نتراشق ميليشيا. وقع ما وقع الرئيس الشرع مع الجنرال مظلوم عبدي، اتفقا على حقن دماء الشعب السوري بأكبر مكوناته العربية والكردية. نحن نبارك هذا الأمر ونطالب العقلاء أن لا يماطلوا في تطبيق هذا الأمر. والرجل بكل قوة كان مقاتلا، ذهب إلى الولايات المتحدة الأمريكية ليتفاوض ويشركها في عملية الدمج. الدمج هي عملية أقرار أن هؤلاء الذين كانوا على قسد هم جزء من أبناء الوطن السوري، وعليهم أن يتحملوا الآن شراكة في بناء الدولة السورية. هذا ما أفهمه كسوري، بعيدا عن الاصطفافات القومية أو الحزبية أو أي جهة. أنا لا أريد حقيقة أن نحول تراشق بين أخي الدكتور عبد الرحمن وهو صديقي وبين أخي الأستاذ هوشنغ الذي أعرفه. لا نريد أن نحولها إلى جدل هكذا. طيب هي ما تحولت إلى جدل، يعني هي دكتور علاء الدين الرشيد هي النقاشات السورية دوما حادة يعني وواخزة، هكذا النقاشات السورية. حسنا. والبعض يقول لك يعني لابد من هذا النقاش الحاد، لابد يعني بلد مثل سوريا هكذا نقاشاته، يعني نحن لن نتناقش عن لون الأزهار في ذلك الوادي، ويعني لسنا سويسرا ولا هولندا بلد الآراء، يعني نحن سوريا عموما، لكن نتلطف فيما بيننا يا سيدي. نحن وهذا أمر جيد يعني، وهذا يا دكتور هذا ما أريد. طيب وهذا أمر جيد. كنت أنا قطعتك في المداخلة السابقة، كنت تريد أن تقول أن المشكلة، أريد أن أسمع ما هي هذه المشكلة إن كنت تذكرها. المشكلة حقيقة حالة الاحتقان المتبادلة والبينية بين المكونات والتي تغذيها جهات هنا وهناك. أنا أقول لك أن
الشراكة التي أطلقت في اتفاقية آذار على أرض الواقع وبين الرئيس أحمد الشرع وجنرال مظلوم عبدي أراها مزهرة، والاثنين الرجلان الكبيران يحاولان إزالة الألغام للمضاء نحو تحقيقها. جيد. لكن والمشكلة الرئيسية أن بعضهم ملكيين أكثر من الملك. قسد كافرة، الشرع الجولاني، لماذا تصر على هذا الأمر؟ الرجل أصبح رئيسا ورجل يتفاوض ويمد يده إلى أبعد الحدود. تنعته بالجولاني لا يضره ذلك الأمر، لكن ليس فيها لباقة الأسرة الواحدة. كان في ظل ظروف والآن تغيرت. لماذا البعض يصر على أن قسد ميليشيات أو إرهابية؟ أنا أفهم تعريف الدكتور عبد الرحمن. الميليشيا هي كل سلاح خارج عن إطار الدولة. في ظل الدولة السابقة لم تكن هي، كانت هي سياسة أمر الواقع، قوة أمر الواقع، أو شرعية القوة التي كانت في تلك المنطقة. اليوم هي تبحث عن مكان لها تحت ظل الدولة، والدولة تحتويها، والكل يسعون لبناء علاقة طبيعية. الرئيس الشرع الذي ذهب إلى أمريكا وكان رحبا في صدره، أعتقد أنه رحب في صدره أيضا لمظلوم حسنا. وإذا طيب هو هذا السؤال يا دكتور علاء. جيد، هذا الكلام كله جيد وعلى العين والرأس. البعض يقول لك وإذا رفضت قسد، وإذا لماذا ترفض قسد؟ أنا دعني أقول سؤال مطروح. ما الداعي؟ الرجل قال الرئيس الشرع قال بشكل واضح وصريح: حقوقكم محفوظة. من الذي الآن من دون لا سلاح ودون أي كلمة ودون إطلاق رصاصة واحدة، من الذي جعل اللغة الكردية لغة أصيلة في وكالة سانا؟ أنا أريد أن أسأل أبناء عشيرتي، أبناء القومية الكردية، من الذي فرض؟ لا قسد ولا أحزاب كردية ولا شيء. وأنا أعرف أن من يعمل فيها من أبناء القومية الكردية، أشهد الله، قالوا لي لم يتدخل أحد فينا بشيء، لم يقولوا لنا قولوا أو لا تقولوا. الناس متى كانت اللغة الكردية لغة موجودة في وكالة الأخبار؟ أنا أريد أن أسأل الأمور أخي، لماذا يتم الرفض؟ لماذا حالات الاحتقان يريدون لا مركزية، البعض يريد لا مركزية سياسية. يا سيدي الفاضل، هذا الأمر يتم تداوله في البرلمان. الدولة الآن شكلها وهيئتها لا يمكن. أنا أقول لك والله بمدينتي التي أعيش فيها سأشكل كذا وكذا وكذا، إذا لم يكن هناك اتفاق بين الأطراف. تمام، وضحت يعني المزيد من الغرق. وضحت. بعد إذنك دكتور عبد الرحمن الحاج للمرة الثانية، أستاذ هوشنك تريد أن تعقب على كلام الدكتور علاء؟ تعقيبات بسيطة. يعني موضوع اللغة الكردية في وكالة سانا هذه خطوة إيجابية الكل رحب بها، وهذا ما ينبغي أن تكون عليه سوريا الجديدة، ولا تكون يعني تتم لسوريا القديمة على زمن البعث. لكن اسمح لي أن أذكره بأن اللغة الكردية كانت موجودة ومطبوعة في زمن الانتداب الفرنسي في الثلاثينات والأربعينات. مجلة هوار وروناهي كانت تصدر في دمشق، وهو دمشقي ويعرف ذلك في هذا الخصوص. نقطة أخرى، يعني صدام حسين أيضا كان يقتل الأكراد وحملات الأنفال ويبيدهم، واللغة الكردية موجودة ومسموح بها في الإذاعة الرسمية في الستينات. رجب طيب أردوغان، الدولة التركية أيضا في صراع مرير مع الكرد، والمشكلة الكردية معروفة التفاصيل في تركيا، ولكن موجود قناة تلفزيونية ناطقة، وجود باللغة الكردية، يعني وجود الإعلام. هذا مش قضية طيب. تمام. يعني يمكن البناء عليها أنه شيء أساسي واستراتيجي. لا، هذا ما ينبغي أن تفعله. هذه ليست منا وليست واضح. يعني شيء كسر عين يعني للأكراد. قضية الكردية تتجاوز أنه سانا تحكي بالكردي. قناة أورينت أيضا منذ سنوات كانت تبث نشرة أخبارية وأنت تعلم ذلك باللغة الكردية. وهل يعني ذلك أنه قناة أورينت كانت خطابها إعلامي وطني وما بعرف شو؟ مش صحيح. وضحت هذه. دكتور عبد الرحمن الحاج، ما لا يوجد شيء اسمه دمج قسري، وواشنطن ما زالت يعني خلف قسد. القصة بالتراضي والجماعة. يعني أصلا اليوم كان هناك تصريحات لبعض مسؤولين قسد، يعني إذا أصرت دمشق على المركزية فالأمور منتهية، ومسألة الدمج ضمن فرق معينة وكذا، ونحن في أرضنا ونحن حكام وأنفسنا، ويعني قصص شكلية المتاحة فقط، لا يوجد شيء آخر. يعني
يعني هو بطبيعة الحال قد تحاول دائما أن تلعب هذه اللعبة المزدوجة. الخطاب الذي يتصدره مظلوم عبدي هو خطاب سياسي عقلاني غالبا، طبعا في بعض الأحيان كان يسرب بعض التصريحات الحقيقة يعني المؤسفة، ولكن بشكل عام هو خطاب عقلاني. بمقابل هنالك دائما أشخاص متوترين يلعبون دور الصقور داخل قوات قسد أو ميليشيا قسد، يحاولون دائما النظر أو الإشارة إلى أنه من المستحيل القبول يا أخي هذا ضيفك مزعج، يعني ما بيعرف يطلع على التلفزيون. لا أنت غير محترم، أنت غير محترم، أنت شخص غير مؤدب، أنت غير محترم. لحظة نبهت طيب. على موضوع يا أستاذ هشام، عدم استخدام مصطلح الميليشيا، يا أستاذ وأنت مصر على استخدام الميليشيا، وأنت لا تحترم أحمد الشرع، أنت لا تحترم أحمد الشرع يا أستاذ هوشنك. يعني أنت ترى يعني قليل من الهدوء، قليل من الهدوء. هذه اللعبة لحظة يا جماعة، لحظة. هو مبدئيا الصورة تكسرت من حلب، رجعت صورة الدكتور عبد الرحمن. طيب تمام. أستاذ هوشنك أوسي، أنت يعني الحقيقة يعني أرجوك أن تهدأ قليلا، أنت ضيفي في هذا البرنامج، وأنا يعني دورك الوطني في إدارة الحوار وامنع التوصيفات المشينة. يا أخي اهدأ قليلا، يا أخي اهدأ قليلا. الرجل حر يا أخي، يريد أن يقول عن قسد ميليشيا قسد. الرجل حر، أنا كمان بإمكاني أن أشتم الآن على الهواء. يا أخي الرجل لا يشتم، لا يشتم. ما بالكم هكذا. توصيف الميليشيا لحظة الصورة تقطعت. لحظة يا أستاذ هوشنك، يا جماعة الدكتور عبد الرحمن الحاج صورته مقطعة الآن. يا أخي حكونا، واحد يحكيني هون. راحت. أعيدوا الاتصال بالدكتور عبد الرحمن الحاج. أعطينا الأستاذ هوشنك ودكتور علاء. أستاذ هوشنك، حتى آخر الحلقة ما رأيك أن تهدأ قليلا وتحترم الضيوف وتحترم البرنامج، لأنك الحقيقة يعني تبالغ كثيرا في ردات فعلك. دكتور علاء الدين آل رشي، دكتور علاء الدين آل رشي. شوف يا أخي أنا كلام غير مقبول. يا أخي أنت مالك غير مقبول. تعلمنا الصحافة مقبول. يا أخي احترم الضيوف قليلا. دعوة وأنا أتيت يا أخي طيب تمام. يعني الدكتور عبد الرحمن الحاج احترمه قليلا. ما بالك يعني تطيل لسانك علي. لا يقول يا أخي حر، هو يقول ميليشيا، هو حر يا أخي. أستاذ هوشنك تفضل يا دكتور علاء. أستاذ هوشنك، تكرما منك، الدكتور عبد الرحمن من خيرة الباحثين السوريين، وهو أخ وصديق لي قديم. نحن لا ينبغي وأنت رجل علمي لا مشاحة في الاصطلاح، دعك من التوقف عند الكلمات ودعنا ننفذ إلى أننا نريد للدم السوري العصمة، نجرم ونحرم المساس بالمدنيين، نطالب بحقوق الكرد كاملة التي استلبها نظام البعث والتي بدأ الرئيس أحمد الشرع رويدا يعيد. يا دكتور علاء، البعض يقول لك هذا الكلام طيب، لكنه على أرض الواقع الحقيقة هكذا البعض يقول لك لا يصرف. الجماعة يريدون، أنا أقول لك كيف الجماعة يريدون الانفصال. الجماعة يريدون الانفصال يا دكتور. الذين أتواصل معهم هناك انتهاكات حتى لا يأتي أحد يقفز فوق الكلام، لكن الدولة وبمعية الرئيس أحمد الشرع يستردون حقوقهم رويدا. الآن الأمور، أنت تتحدث عن جسد مقطع، بلد دمرها. لما كتبوا عندنا في دمشق الأسد أو نحرق البلد، صدق في أنه حرق البلد. ماذا تريد من رئيس استلم بلد فوضى، قتلى، حالات الاحتقان 110%، مو 100، 110%. ليست الأمور، ربنا خلق الدنيا بسبع خلق السماوات والأرض ب7 أيام. نحن بدنا كل الأمور ب5 دقائق، وإذا لم يتحقق نتراشق، وهؤلاء ميليشيات وهؤلاء إرهابيين وهذا قسد ميليشيا وهذا الثاني. يا أخي هذا أبناء وطن. أنا عندي قناعة، هذا ما أقوله، الأمور متحسنة جدا. طيب سؤال، أنت كردي يا دكتور علاء، أنت كردي صحيح؟ واعتز بذلك. جيد وعلى العين والرأس. من مدينة دمشق. على العين والرأس الأكراد. كم يمثلك في أكراد سوريا؟ كم يمثل ما تطرحه من أكراد سوريا؟ كم قل لي. الكثيرون جدا. حتى الأستاذ هوشنك أقول لك لا مشكلة لديه، أنا أتحدث عنه، لا مشكلة لديه إلا أن يضمن حقوق الأكراد
وأن الكرد، وأن يكونوا الكرد ضمن شركاء فاعلين ضمن الخريطة السورية، وأن تحفظ كل حقوقهم المهدورة. كل ما يريده الكرد هذا. دعك من حالات التي فيها بعض الانفعال. الكل مصر، حتى الأستاذ الدكتور عبد الرحمن والأستاذ هوشنك، على أن لملمة الجراح هي الفريضة، وهذا ما قام به توافق يا أستاذ هوشنك؟ توافق يا أستاذ هوشنك على كلام دكتور؟ عفوا؟ توافق على كلام دكتور علاء الدين الأرشي؟ مليون بالمئة. مليون بالمئة. لكن اسمح لي بتعليق بسيط. هذه بنود اتفاقية 10 آذار بهدوء وأمام الرأي العام، وأطالب بالإنصاف والضمير الإعلامي والأخلاقي الوطني. سأقرأ الآن بعض البنود. لا مو ما في وقت ونحكم. والله ما في وقت. لا في وقت، والله ما مشان في وقت. تعرف مين اللي انتهك. اي باشا، مين الدولة اللي انتهكت. انت مو البنود. النتيجة الدولة اللي انتهكت، مو آخرها الدولة السورية هي انتهكت. صحيح؟ طبعا. جيد. طبعا. طيب. طبعا. إيه يعني خلص. لكي يعرف الناس انه هذه هي الخلاصة. طيب الدولة السورية انتهكت. الآن واشنطن، قسد، بس جاوبني، من يدعم قسد؟ واشنطن، تل أبيب، من يدعم إيران؟ يعني أما وصلت قسد لقناعة أنه ما ظل أحد معها يا أخي، انتهينا من هذا الموضوع أم لا؟ بس قل لي. الذين يدعمون قسد هم مكونات الشعب السوري في الشمال السوري، هذا بالدرجة الأولى. العرب يدعمونها على المستوى المحلي. العرب يدعمون طبعا في الجزيرة السورية؟ يدعمون. نعم في شرق سوريا. شوف أستاذ معاذ، أهل الرقة والدير الزور والحسكة من العرب الأصلاء، فيهم من الشهامة والكرامة. إذا كانت قسد معتدية عليهم قهرا وجرها أن يعني العرب أن ينتفضوا. بس قل لي، يعني بشكل واضح عرب الجزيرة يدعمون قسد؟ نعم. يا إلهي. دكتور علاء الدين الأرشي. نعم. دكتور علاء الدين الأرشي، هذا ما رايك بها؟ يا إلهي انت بناء على ماذا يا اخي هذه كيف ستبلع؟ يعني والله العظيم لن تبلع هذه. عرب الجزيره يدعمون قسد يا دكتور علاء الدين. نعم عرب الجزيره يدعمون قسد. تفضل دكتور علاء. عرب الجزيره شرفاء يا اخي عرب الطي شرفاء. طبعا شرفاء. وعرب الجبور والبقاره يدعمون دكتور علاء الدين. طبعا نسمع طبعا يدعمون قسد، وهم يمتلكون تلك الكرامه التي ترفض الضيم. يا سيدي بغض النظر اذا قلنا يدعمون او لا، مو لا تلعب لنا دور الاصلاحي يا دكتور علاء. في اشياء واضحه جدا. قال لك العرب يدعمون قسد. اشياء واضحه. انت بناء على شو تستند؟ يا اخي انا ما استند، انا اسال. يا اخي انا لا اعلم، انا اسال دكتور علاء. انا لو تتكرم سالني سؤالا واريد ان اجيب عليه. تفضل. هناك من هو ضمن قوات سوريا الديمقراطيه من العرب، لكن جيد. هل يعني ان كل العرب في الجزيره مع قسد؟ هذا امر لا يمكن ان نجزم به. هناك من انتظم من العرب في قوات سوريا الديمقراطيه، لكن نحن لا نملك شفافيه لنحدد نسبه 90% ضد قسد ام 10% ضد قسد او مع قسد. هناك من انضم لقوات سوريا الديمقراطيه من القبائل والعشائر العربيه، لكن نحن اليوم لا نراهن على مكون او على جزء، نحن نراهن على استعاده الكل للجزء والجزء للكل. انا ضد يا سيدي الفاضل، ضد هذه التقسيمات. لازم يطلع مظلوم عبدي من منطقته وياتي الى الشام من دون طياره امريكيه، ويذهب الرئيس الشرع الى تلك المناطق دون اي موانع. يا دكتور علاء، البعض يقول لك انه ما تقوم به هذا امر جيد، لكن في بعض الاشياء يجب ان تكون واضحا. يعني انت تدور كل الزوايا على الهواء الحقيقه يا دكتور علاء. يعني تدور الزوايا بشكل مبالغ به. انا ضد كل عربي وضد كل كردي يسعى الى الدم. هذا خطأ. طيب. عندي محرم. الكل ضد هذا انا مع الرئيس الشرع ومع الجنرال مظلوم عبدي في اتفاقيه آذار. انا لا ارد على اي من هو يريد ايقاد الفتنه. سندفع ضريبتين، ضريبه اننا اشعلنا النار وحرقنا الجميع، وضريبة أننا سنطفئ النار ولكن بعد أن نكون قد فقدنا الجميع. سوريا اليوم أنا أكررها، لست جزءا من الحكومة ولست موظفا فيها ولا أحب التطبيل حتى ما ينطوا لي جماعتنا من الأكراد أو جماعة التانيين العرب يقولوا أنه أنا أقول الرئيس الشرع فرصة ذهبية وعقلانية كما وصف أخي الدكتور عبد الرحمن، عقلانية الجنرال مظلوم عبدي ينبغي أن تتسع إليها صدور السوريين بالأكمل وصولا إلى الخروج من النفق المظلم. طيب. هذه قنابل موقوتة حسنا. تركها بشار الأسد لكي نتقاتل. الذكي من فك تلك الألغام.
دكتور عبد الرحمن الحاج، البعض يقول لك ما زلنا نفس الخطاب، نفس الأمر، يعني قسد يدعمها العرب، وقسد مدعوما من التحالف الدولي، وقسد ما زلنا نفس ما تغير شيء. يعني أولا يعني الحديث حول يعني علاقة قسد بالعرب، نحن نعلم أنه الآن هنالك يعني حملات اعتقالات، وأنه العملية كلها تمت في ظروف لها علاقة بالوجود الأمريكي. هنالك انتفاضة حصلت في نهاية 2023. يعني نحن نعلم بالضبط أنه هنالك انتفاضة عربية وكانت مرشحة للاتساع، ولولا أن هنالك أطراف مثل الإيرانيين والنظام كان يحاول استغلالها لاتسعت. يعني قسد تريد على سبيل المثال فرض مناهج تعليمية تتعلق بالأبوجية، تتعلق طيب. ب يعني أيديولوجيا عابرة للحدود لا علاقة للسكان فيها. يعني وهنالك احتجاجات حاولت السيطرة على الكنيسة ومنع المدارس الكنسية إلى آخره. هنالك الحقيقة عملية فرض آلية وعقلية تنتمي إلى خارج التاريخ وخارج المنطقة، وتتعلق بأفكار خارج المنطقة ليست لها بيئة محلية، على بيئة الحقيقة عربية تجد امتدادها في الشرق والغرب، ولا تجد امتدادها بطبيعة الحال في الشمال، فقط لأنها قوة وميليشيا استطاعت أن تستغل ظروف معينة يعني في وقت محدد. فيعني استفادت طيب والحل الآن يا دكتور؟ بالسلاح انتمت إلى. طيب والحل يعني بالسلاح هم أحرار؟ كيف بالسلاح؟ ما فهمت. يعني بسلاحهم يفعلون ما يشاءون. طبعا طيب. بقوة السلاح. طيب يعني ما الحل؟ طيب ثم طبعا ماذا؟ بقوة السلاح وأيضا بالدعم الأمريكي. يعني السلاح وحده لا يكفي، هنالك سلاح أمريكي وتسليح أمريكي، غطاء سياسي أمريكي، وأيضا قوة نارية أمريكية. عندما يزول هذا الغطاء تصبح قسد. متى يزول هذا الغطاء؟ طيب متى يزول هذا الغطاء؟ كما أن قسد الآن يعني تستند إلى القوة الأمريكية بالدرجة الأولى، لا تستند إلى أي جذور اجتماعية، هي الآن أيضا تقابل بعملية مقابلة تفكيك هذا السند الأمريكي، وهذا الذي يتم الآن العمل عليه في واشنطن. يعني ترك لقسد الخيار بأنه تدخل تتفاوض مع الحكومة على التفاصيل، لكنها ماطلت، لن تدخل بمفاوضات حقيقية، ولا تدخل إلا عندما تجبر. الآن هنالك تدخل أمريكي سوف يجبرها على هذا الدخول. هذا الدخول لما نقول إدماج نحن نقول بإلغاء، لأنه لا يمكن أن يكون هنالك سلاح سوى سلاح الدولة، وسلاح الدولة يعني أن الميليشيات تلغى، تدمج وتصبح جزء من الجيش، نعم توزع على اختصاصاته صحيح، لكن هذا لا يعني أنه هنالك ميليشيا تدخل تصبح جزء من الجيش. لا يريد أحد أن تولد سوريا دولة غير مستقرة. استقرار سوريا يعني إنهاء قسد، وظاهرة قسد يجب أن تنتهي لأنها أيضا ظاهرة غير طبيعية وولدت في سياقات غير طبيعية، وانتهت هذه السياقات. هنالك دولة مركزية، الميليشيات التي استخدمت لغرض معين انتهى دورها، وحفاظا لكرامتها يتم إدماجها في الجيش، وإلا في الأوضاع الطبيعية يتم التخلي عنهم كما تم التخلي عن حلفائهم في أفغانستان. هذا هو الطبيعي، شركاء هؤلاء. أما الدول فتنظر إلى التعامل مع الدول لأنه تعامل طويل الأمد مستدام، له جذور اجتماعية وله أيضا مستقبل في الاستمرار، وتحكمه علاقات دولية واضحة. هذا هو الآن الوضع. يعني أستاذ هوشنك، دكتور عبد الرحمن الحاج قدم خارطة الطريق والله، يعني خلال الشهور القادمة لقسد أو الشهرين القادمين. إن شاء الله تتحقق هذه الخارطة. أنا معه أن تنتهي هذه المسألة كما تشتهي وكما يهوى وكما يميل إلى الدولة المركزية الأسدية البعثية السابقة، دولة الحزب الواحد، القومية الواحدة، الديانة الواحدة التي لا تعترف بالتنوع الاجتماعي القومي والهوياتي في سوريا. طبعا هذا حلم بعيد المنال في تقديري. المستقبل هو لسوريا وطنية، لسوريا لا مركزية، لسوريا تحترم هذه المكونات في الدستور وتصون حقوق هذه المكونات في الدستور كما هو وارد في الاتفاقية التي وقع عليها رئيس الجمهورية العربية السورية أحمد الشرع، ضمان. ولماذا بين مزدوجين؟ يعني لماذا قلت هكذا بين مزدوجين؟
لأنه رئيس مؤقت، لأنه رئيس انتقالي، لأنه ليس رئيسا شرعيا، ليس منتخبا، لأنه يقود مرحلة انتقالية، لا يقود مرحلة سوريا مستقرة ثابتة دائمة. طيب. يعني أنا أدعها بين مزدوجين، لأن العالم يدعها مزدوجين. الإعلام السوري هو الذي ينفي هذه الصفة، صفة الانتقال والمؤقت، وهذا يعني طبقا، أنا لا أتكلم خارج الإطار القانوني المنصوص عليه في الإعلان الدستوري. طيب. هو بنفسه أعلن نفسه. يا أخي أنا بس سألتك لماذا قلت هكذا، يعني حناني قليلا، سألتك لماذا قلت مزدوجين، يعني هدي أعصابك يا أستاذ. المهم واضحة يعني خلص يا أخي، خلص يا أخي، خلص. ممتاز إذا طالما الصورة واضحة. ممتاز يا أخي. أنت ليش جاينا بهالنفسية وبهالانفعال وبهالكذا وسالخ الكوكب مني؟ لكل مقام مقال أستاذ. بمعنى ماذا بالله لكل مقام مقال؟ بالمعنى الذي فهمته أنت تماما، لا زيادة ولا نقصان. ما هذه يعني أستاذ دكتور علاء الدين العرشي، هو هذا طولة اللسان يعني تنتج، يعني تلمع القضية؟ تطلع 60 طويل لسان. طولة اللسان هذه تفيد القضية؟ لا لو سمحت وأنا أعطيتك لحظة. ما هذا الذي شرفا أنت يا أخي، أين هذا مع السلامة. اقطعوا عنه يا جماعة، اقطعوا عنه. رئيس الشرع ذهب إلى أمريكا، حاول استعادة القرار الوطني السوري أولا، حاول تحييد الحرب عن البناء الداخلي ثانيا، تفاوض من منطق القوة الأخلاقية والسياسية لا من منطق الانفعال. علينا أن نركز على السمات الإيجابية، الحالة النفسية السيكولوجية التي أمر بها لا دخل لك بها ولا دخل الأستاذ هوشانغ ولا دخل الدكتور عبد الرحمن. رجاء لنهدئ أعصابنا، نحن أسرة واحدة. أخي أنا لا عم دير الزوايا ولا شيء، أنا أتحدث بتاريخي. أمي عربية وأنا كردي، حتى ما يقولوا لك مستعرب، أنا كردي حتى، لا أخوان مسلمين ولا موظف في الدولة السورية، حتى لا يقتطع أحد المراصد ويقول هذا من الأخوان المسلمين كما فعل في المشاركة السابقة. لست أخوان مسلمين ولست جزءا من الحكومة، أنا مواطن كردي سوري. أقول علينا أن نتعظ بالأخلاق الواجبة في تعاملاتنا. الدكتور علاء الدين العرشي، مدير المركز التربوي لحقوق الإنسان من فوبرتال في ألمانيا، شكرا جزيلا لك دكتور علاء الدين العرشي. دكتور عبد الرحمن الحاج من حلب، شكرا جزيلا لك. شكرا جزيلا لكم يا أهلا على الطاولة. نعتذر عن يعني الكلام هذا الذي حدث، ماذا خرج السياق. في أمان الله.